انا النهارده ربنا رزقني بيه. ماشي، هقسمها ما بيني وما بينك. ربنا يصلح حالك يا ماشي يا أبو الحاج، تجيب بيه علاج الانسولين. ربنا يبارك لك يا ابني. السلام عليكم. بص يا ابني كده في محفظة واقعة اهي. فين دي؟ اهي. ما توريني كده يا ابني. بتاعتك؟ لا يا ابني مش بتاعتي، بس ده فيها فلوس. اه. الحمد لله. وريني كده يا حاج، وريني كده. يا عم اهو نجيب العلاج. لا يابا، شوف وريني كده. بس كده. شوف بتاعت مين دي بتاعت كده. صاحب الاوردر اللي هو لسه مستلمه مني. بتاعت ثواني. الاوردر. اللي هو لسه مستلمه مني دوت دلوقتي. يعني انت عارف صاحبها يا ابني؟ يابا، هو لسه دلوقتي مستلم مني الاوردر. يلا. الو، السلام عليكم. حضرتك المحفظه بتاعتك وقعت. تمام يا باشا، انا واقف هنا اهو، انا واقف هنا اهو. تمام، السلام.